أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن كلا فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. حزمتم شيخنا الجليل الكريم الرقيب النقيب ما شاء الله. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجيء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ
أحسنتم يا شيخنا الجليل الكريم النقيب الرقيب. رزقنا الله وإياكم الله. ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. يا رزقنا الله وإياكم جميعا. الله أكبر. تقبل الله. إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم. تقبل الله. أستاذنا شيخنا الجليل الكريم النقيب الجليل أستاذنا الشفوق الحنون حفظكم الله ورعاكم. يسعدنا وإياكم. جزاكم الله خيرا.